بالنسبة للمدن الصغارين، فديك ال livreur اللي كيكون كيليفري في ديك المدن الكبارين كتكون دايرة به واحد عدد ديال المدن الصغارين، كيعمل لهم كل نهار ولا كل يومين كيمشي ليهم. so انت كيكون عندك شي commande كتقول له شوف commande ديالك كتوصل نهار فلان فلاني، sinon بغيتي تهود المدينة فلان فلانيه تخلص فيها دابا، كتكون بينهم وبين ديك المدينة عي شي 15 كيلومتر ولا 20 كيلومتر. ولكن حنا ضروري كنستهدفوا المدن الكبار. هذه في حاله ما جاتنا شي مبيعه في مدن صغيره. هذه الطريقة اللي كنخدم بها وكيخدموا بها اغلبية ديال الناس. بغيتي تخدم مع شركة livraison tester، ما غنقول لك حتى شي حاجه. كاين شركات livraison مزيانين ولكن tester، انا كنقول لك اللي كاين tester. وحاجه اخرى، ديك ال livreur تقول لي كيفاش نثق فيه، livreur كنعطيه 500 درهم maximum 1000 درهم السلعة لا ثقت فيه مع المده. والفلوس فوقاش كيرجعوا لي؟ الفلوس كيرجعوا لي في ديك الليله، يعني livra لي اليوم مثلا 6 ديال البياسات، 10 ديال الليل كيصيفط لي فلوسي. ماشي بحال شركات livraison خصك تسنى سيمانه، 5 ايام، راه كاين اللي كيوصلوا حتى 15 يوم. راه كاين شركات ديال livraison بناو ديال فلوس الناس. انت مثلا انت عندك اليوم وغدا وبعد اليوم ضخت مثلا مليون، راه عندي شركة livraison ديك مليون عندها فيها ع 600 درهم، d'accord؟ ديك مليون عندها فيها ع 600 درهم، ما عندهاش فيها شي حاجة كبيره، d'accord؟ ولا على حسب شحال كيليفريو، عندها فيها ثمن قليل. so ديك الثمن قليل هما كيشبروا فلوس. معنى ديك الفلوس انا ما كنعطيهم لكش ديك الساعه، كنبقى واحد المدة طويلة عاد كنعطيك ديك الفلوس. so هنا شنو كيوقع؟ هنا هذيك الفلوس كنبقى نجمعهم كنجمعهم كنجمعهم، ديك الساعة كنصيفطوا لكم، كنصيفطهم للناس. ولكن قبل ما نصيفط لاي واحد فلوسه مشيت شريت بهم شي حاجه. شنو؟ انت من عندك مليون، اخر من عنده مليون، اخر من عنده مليون، اخر من عنده مليون، الملايين الملايين، هذه 6000 درهم، هذه 500 درهم، كنجمع ديك الفلوس، فيها فلوسي وفيها فلوس الناس ديال السلعة ديالهم، كنمشي كنشري بها شي appartement ولا شي حاجه. والفلوس ديال النهار الثاني كنخلص بها النهار ديال 15 يوم اللي فاتت، وكنبقى كمشي. واغلبيه الناس كيعرفوا كيعملوا هكذا، خصوصا شركات livraison. انا كنعرف شي دري شخصيا كيعملوا هادشي، d'accord؟ وكيدخلوا فلوس. واش حرام واش حلال؟ ما قلنا حرام ما قلنا حلال، حنا ماشي شغلنا في هادشي، ولكن كنقول لك زعما هما كيفاش هما كيخدموا، d'accord؟ مزيان. هذا بالنسبة لل e-commerce في المغرب. نهضروا دابا على ال e-commerce في l'Afrique.